السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أعزائي الكرام على قناة إشعاع. في هذه الحلقة اليوم أشارك معكم موقع يتيح لك تحميل مجموعة من المقاطع الصوتية وكذلك المؤثرات، وذلك مجانا. وهذه المقاطع إذن يمكن استخدامها إذن خاصة هنا في مثلا فيديوهات التي نقوم بإنشائها على اليوتيوب، وأيضا غيرها من الفيديوهات. ولكن قبل أن نبدأ في الشرح إذن أدعوك إلى الاشتراك في القناة والنقر على زر الجرس ليصلك جديد فيديوهاتنا. إذن الموقع إذن هنا يسمى 910، وهو موقع يوفر كما قلنا مجموعة من المؤثرات الصوتية وأيضا المجموعة من المقاطع الصوتية التي يمكن استخدامها خاصة إذن هنا لمن يملك قناة يوتيوب مثلا. بطبيعة الحال يعني هناك مواقع توفر مجموعة من المقاطع الصوتية ولكنها تكون في العادة تكون مدفوعة، وأيضا هناك مشكل آخر يعني وهو حقوق الملكية. ولكن هذا الموقع إذن لن تتعرض لأي مشكل في حقوق الملكية، فقط إذن سنتابع كيفية تحميل هذه المقاطع، وأيضا هناك بعض الشروط التي نقوم بتطبيقها، وسيتم إذن استخدام هذه المقاطع بدون أي مشكل. إذن بعد الدخول إلى الموقع هنا نلاحظ وجود في الأعلى خانة البحث. يمكن إذن هنا أن تبحث على أي موضوع تريد تحميل فيه مقاطع صوتية معينة، وأيضا هنا نلاحظ يعني وجود في الأسفل مثلا most popular، وهي المقاطع الأكثر تحميلا أو الأكثر يعني مشاهدة من المستخدمين. يمكن أيضا هنا القيام بتحميلها أو أيضا الاستماع إليها قبل ذلك. ولكن هنا نلاحظ نقوم بالنزول الأسفل في هذا الموقع. إذن نلاحظ هنا يتم ترتيب المواضيع أو المقاطع حسب الصنف أو النوع، وأيضا حسب الفيديو المناسب لكل نوع من أنواع هذه المقاطع. ويمكن إذن هنا الدخول لأي موضوع، مثلا سنضغط على هنا فان كما قلنا تخص المواضيع المضحكة. إذن هنا نقوم بالدخول عليها، ثم نقوم بالضغط على هنا زر الاستماع. مثلا إذن هنا سأختار مثلا دراماتيك أو المواضيع اللي تكون يعني حزينة نوعا ما، نقوم بالدخول إليها. وإذا أردنا الآن أن نقوم بتحميل أي مقطع الأمر يكون بسهولة، نقوم إذن هنا بالاستماع إليه قبل ذلك. وسوف تلاحظ عند الاستماع لأي مقطع صوتي من هذه المقاطع إذن وجود هنا إشارة إلى الموقع أو ذكر الموقع صوتيا. ولكن عندما نقوم بتحميل المقطع الصوتي فلن نجد إذن الكلام الذي يتحدث عن الموقع، فقط ستكون المقطع الذي قمت بتحميله فقط. لتحميل أي مقطع الآن نأتي إذن هنا نلاحظ هذا السهم بجانب كل مقطع من المقاطع، ونلاحظ عند النقر عليه تظهر كلمة فري داونلود، نقوم بالضغط عليه. إذن هنا تظهر لنا هذه النافذة، وهذه النافذة إذن هنا أنه يتم السماح لك بتحميل هذا المقطع، ولكن فقط إذن هناك بعض الشروط البسيطة جدا. يمكن سنلاحظ هذه الشروط من خلال النقر على نلاحظ إذن هنا هذا الرابط نقوم بالدخول إليه. ثم هنا نلاحظ وجود كلمة إنجليش في الأعلى، سنقوم بتغييرها إلى اللغة العربية حتى يعني نفهم المطلوب أكثر. إذن هنا نلاحظ الشروط سهلة جدا، يعني هنا لك مطلق الحرية في المشاركة، يعني يمكن مشاركة هذه المقاطع الصوتية، أيضا يمكن التعديل عليها وتحميلها واستخدامها في مقاطع اليوتيوب مثلا. ولكن إذن هنا نلاحظ بموجب الشروط التالي أن هناك بعض الشروط، وهذه الشروط بسيطة جدا، وهي يجب أن تقوم فقط بذكر مؤلف هذا المقطع والموقع الذي قمت بتحميل منه المقطع. إذن هنا كما نلاحظ الأمر سهل، ويمكن استخدام هذه المقاطع على قنوات اليوتيوب مثلا، ولكن فقط يجب إضافة هذه المعلومات البسيطة، مثلا اسم الموقع يعني هنا 910، وأيضا إضافة اسم المقطوعة واسم الشخص أو المؤلف الذي قام بتأليف هذا المقطع. فقط نقوم بكتابتها في الوصف، ويمكننا استخدام كل هذه المقاطع. لتحميل المقطع الآن نقوم إذن هنا بالنقر على هذه الخانة. إذن وهنا كما نلاحظ في الأسفل الآن تم تحميل المقطع، ويمكن استخدامه بسهولة دون التعرض إلى حقوق الملكية. فقط إذن هنا بعض الشروط البسيطة في ذكر المصدر أو الاسم الشخص المؤلف لهذا المقطع. إذن إلى هنا نأتي إلى نهاية هذا الفيديو. أرجو أن ينال الشرح إعجابكم. لا تنسوا دعمنا بالاشتراك في القناة والنقر على زر الجرس ليصلك جديد فيديوهاتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.